لك شنو هذا البيت؟ والله كبير. ايش حسبالك هذول انسابتي راح اخطب من عندهم مرة؟ ولك انت كان جايب نخطب لك مرة. لك انت شبيك انت هسه بس يشوفون يوافقون، خليها وراي ومالك شغل، بس اريد انك تترتب شوية. ولك احنا شنو يعطونا مرة؟ ولك شوف البيت ايش كبره، ولك يشوفونا كنا بجاديه بس يطبوا لهم يصرخونا زيج. شنو لك ما يعطونا مرة؟ يعطونا مرة وغصبا على راسك. خوش حكي ناقصني ايد رجيد تشوف لحيتي شلاتها. يلا امشي خلينا ندق الباب. على كيفك هسه الباب ما نسابتي، اكو واحد يدق الباب هيجي على كيف؟ هداوه أنا هداوه. عمك راح حتى اخطب. لو عمي هداوه هداوه، حتى يقولون مثقفين لا يصير اثر. هيو هيو هيو، شكو؟ من انتم؟ عم احنا جيناك من الشباك مو من الباب. يا شباك من الباب، ما شوف الباب ايش كبره. من الباب عمي جيناك. عمي شو القضية ماكو جاي احنا خطاب. اي والله. العب يلا عمي تفضلوا تفضلوا. ولك شنو هذا البيت؟ يا صلى على محمد. تخيلك وانا مرة ما يطول. يعطوني ما شغل خطر راح اسوي. اهلا وسهلا عمي، قولوا اليمن جايين تفضلوا. عم احنا جيناك نخطب ايد بيتكم الزعيور، وجيناك من الباب مو من الشباك. والله لطشت بالباب ما كافي يعطيها. جيناك من عم هاك هذا العلي وهسه نسولف. لا عمي رحم الله وديك ما اقدر عليك، خاف اشتهي جقاره. دخين. لا عمي مو دائما ادخن، بس من نسكر نقعد انا وطنش. وتسكر. لا عمي بس من نلعب اقمار، مو اخسر هذول يفوزون علي، اضوج اروح اسكر. عمي انت مش وقت تلعب اقمار. ها عمي من طلعنا من السجن انا وطنش. وانت عمي ليش طبيت للسجن؟ هسه انا اقول لك، رحنا فد يوم من الايام نخطب مرة وابو المرة ما وافق، قتلته. وقتلته؟ لا عمي توكل اقرا الفاتحة.